سلام سلام كبيدات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كنتمنى للجميع يكون على خير وبخير. كبيدات ديالي، ما تنساوش like واشتراك في القناة باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. سمعوا يسرى كيفاش كترغب وتطلب في مها تسامحها. كنتمنى سعاد تسامحها، راه كتبقى مهما كانت كتبقى بنتك، وبعدو من هادشي هذا كامل وبعدو من هاد الشوهه. وتحياتي لكل واحد كيعمل الغلط مع الوالدة ديالو يطلب منا السماحه، وتحياتي للجميع. كملوا الفيديو حتى الاخر البنات، وما تنساوش like واشتراك في القناة يوصلكم الجديد ديالي دائما. تحياتي لكم. ماما الحنينة، ما تقصيش عليا ماما، ما تقصيش عليا، انا بنتك الكبيرة ليك، كنحماق عليك ماما، كنحماق وكنبغيك من اعماق قلبي. ومهما الايام بعدت بيناتنا ومهما الناس حاولوا انهم يوقعوا بيناتنا انني ما كنبغيكش ولا انني ماشي مزيانه من جهتك، ما كاين شي واحد كيعرفني قدك ماما، كتبقي ماما. كنعتذر الى كنت طايشه ولا صدرت مني شي حاجة، قلبي صافي من جهتك، كنعتذر منك وكنقول لك انتي ماما الحبيبة وانتي ماما الحنينه، ما ندوزكش وما تدوزينيش. دابا نجمعو ماما، دابا نجمعو وترتاحي ونرتاحو كاملين، ونتمنى هادشي اللي داز علينا نترباو به ونحفظوا الدرس منه ونبداو حياة جديدة ونديروا واحد الحاجة اللي واحد الحيط بيننا وبين الناس باش تا واحد ما يقدر يفرقنا، تا واحد ما يقدر يطيح بيناتنا. كنحماق عليك ماما، توحشتك بزاف، توحشت نعنقك، توحشت نحسك في حضنك وتلعبيني في شعري، توحشتك بزاف ماما، وما عمرك غبتي من بالي ولو لحظة ولا ثانية. ماما الحبيبة، ماما.